الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 14 من أغسطس شهدت الخريطة تغيرات ميدانية جديدة على عدة جبهات، لكن هذه المرة تتوزع المكاسب بين الطرفين. في الشمال يسجل الجيش الروسي سيطرة جديدة في مقاطعة سومي، بينما تظهر ثلاثة تحركات روسية متزامنة على جبهة خاركيف. وفي المقابل يحقق الجيش الأوكراني سيطرة جديدة في جنوب دونيتسك. في العمليات، الوحدات الروسية تمكنت من السيطرة على إحدى البلدات في مقاطعة سومي. هذه السيطرة تستحق المتابعة، ليس فقط باعتبارها تغيرا جديدا على الخريطة، إنما لمعرفة ما إذا كانت ستبقى عملية محدودة على هذا القطاع، أم ستكون مقدمة لتحركات إضافية على المناطق الحدودية خلال الأيام المقبلة. هنا أتمنى حين تشاهدون هذا التقدم أن تخبروني ما رأيكم. ومن سومي ننتقل إلى خاركيف لاحقا، حيث لن نتحدث عن نقطة واحدة بل عن تحركات في ثلاثة اتجاهات استطاعت القوات الروسية التقدم من خلالها. وفي خلال رؤيتكم لهذه التقدمات الثلاث، هل نحن أمام ضغط روسي متزامن على عدة قطاعات من جبهة خاركيف، أم أن هذه التحركات التي ستشاهدونها ما زالت منفصلة ومحدودة ميدانيا؟ وكما أقول لكم دوما، التطورات لا تسير في اتجاه واحد دوما. ففي جنوب دونيتسك الوحدات الأوكرانية استطاعت استعادة السيطرة على إحدى البلدات، وبالتالي اليوم لدينا الكثير نتحدث عنه. فأتمنى متابعة الفيديو حتى النهاية، ودعونا نبدأ مباشرة من جبهة سومي وصولا إلى جبهة جنوب دونيتسك. تقدمت وحدات الجيش الروسي على طول الحدود الروسية الأوكرانية باتجاه مقاطعة سومي انطلاقا من كورسك، وسيطرت على هذه القرية الموجودة هنا، قرية رويزني. هي أشبه بمنطقة إدارية موجودة في هذا الاتجاه. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون، بعمق بلغ 780 مترا، بامتداد 1.3 كيلومتر. الوحدات الروسية تحركت على طول المنطقة هنا. وهنا نصل السؤال الهام الذي كنت قد سبق وطرحته في المقدمة: هل الوحدات الروسية تنوي تنفيذ عمليات مجددا في اتجاهات سومي في المناطق الموجودة هنا، أم تحاول إشغال الجيش الأوكراني قدر الإمكان انطلاقا من ريزيفكا التي سيطرت عليها في وقت سابق في هذا الاتجاه، وانطلاقا من رويزني التي سيطرت عليها اليوم؟ العمليات أيضا كما تلاحظون هي مستمرة. فالجيش الروسي اليوم يتحرك على اتجاهات مختلفة وكثيرة في سومي، وليس فقط في منطقة واحدة. لننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات خاركيف، فكان هناك تقدم روسي في محيط شيرباكوفكا على طول الطريق المؤدية إلى مدينة خاركيف. تنشط الوحدات الروسية في هذا الاتجاه. التقدم الروسي يأتي بعد أن كان قد سيطر الجيش الروسي قبل أيام على شيرباكوفكا، وهذا التقدم يأتي كما تلاحظون على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق 3.62 كيلومترا، بعرض أكثر من كيلومتر ونصف. والتقدم هنا يبدو في محاولة لربط مناطق السيطرة ببعضها البعض الموجودة في هذا الاتجاه، بين تكتل البلدات الموجود هنا حيث تهاجم القوات الروسية وتنفذ عمليات وتحاول السيطرة، وباتجاه كوزات شلوبان التي تحاول استكمال السيطرة على الجزء المتبقي هنا تحت السيطرة الأوكرانية. الوحدات الروسية تعمل على طول الطريق المؤدي إلى مدينة خاركيف كما تحدثنا، وبالتالي علينا مراقبة هذه الجبهة بدقة. فالوحدات الروسية كما تلاحظون أمامها عدد من البلدات قبل الوصول إلى مدينة خاركيف. فهل سينجح الجيش الروسي بالضغط، أم يحاول نوعا ما إجبار القوات الأوكرانية على إبقاء قوات في هذا الاتجاه لحماية مدينة خاركيف، فيما تعمل باقي القوات في اتجاهات أخرى في خاركيف؟ على صعيد العمليات والاتجاهات الأخرى، تمكن الجيش الروسي
من السيطرة على هذه المنطقة الموجودة إلى الجهة الشرقية من فولوخيفسكي، الجهة الجنوبية والجنوبية الشرقية. التقدم الروسي كان هذا التوسع على كامل هذه المساحة باللون الزهري. هذا التقدم كما تشاهدون كان بعمق 3 كيلومترات ونصف وامتداد 3.69 كيلومترا على طول المنطقة. هنا الوحدات الروسية استطاعت ربط البلدات باكشييفكا باتجاه زخاريفكا وفولوخيفسكي، وتحاول القوات الروسية مواصلة عمليات التقدم نحو الأمام على طول هذه المنطقة. فما أهميتها؟ أولا، الضغط الروسي مستمر في محاولة ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. ثانيا، على يبدو هناك محاولات لإجبار الأوكران على توزيع قواتهم بين الجبهة الموجودة هنا وبين بيليكولودياز وبين هذه المنطقة والجبهات الأخرى في خاركيف كما ستلاحظون. وبالتالي هذا الضغط الروسي مستمر عبر وحدات وتشكيلات من الفرقة 72 والفرقة 69 وفرق عسكرية روسية أخرى منتشرة مع وحدات تحاول قدر الإمكان الضغط على الجيش الأوكراني في هذا القطاع ككل. وفي الاتجاه الآخر، تمكن الجيش الروسي من توسيع سيطرته في محيط شيروكي، مسيطرا على هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون، التقدمات الروسية كانت بعمق 1.44 كيلومتر، أي نحو كيلومتر ونصف، بامتداد 1.8 كيلومتر. القوات الروسية تواصل العمل على توسيع المنطقة هنا، وأيضا المحاولات الروسية لاختراق هذه البلدة الموجودة هنا لا تزال مستمرة. وحدات اللواء 34 مع الفوج 11 دبابات تعملان معا على اقتحام المنطقة الموجودة هنا، فيما القوات الأوكرانية الموجودة في هذا القسم كما تلاحظون بعمق عشرات الكيلومترات باتت أمام ضغط كبير وعرضة للتطويق من قبل الوحدات الروسية. قد يسأل البعض كم تبعد القوات الروسية عن بعضها البعض؟ تبعد 12 كيلومترا ونصف. ولكن الهام في الموضوع الذي يبدو أن الجيش الروسي يحاول تنفيذه هو التقدم وتشكيل طوق من نطاق عريض، يعني التقدم على طول البلدات الموجودة هنا من الاتجاهين وعلى طول النهر الموجود في هذا الاتجاه. تحاول القوات الروسية أيضا التقدم لتصبح المنطقة بهذا الشكل عريضة، يصعب على القوات في حال أراد الجيش الأوكراني فقط طوق تصبح صعبة. وبالتالي الأوكران الموجودين في هذه المنطقة أمام ضغط كبير. فما الذي ستفعله القوات الأوكرانية؟ هل ستقوم بإرسال قواتها نحو الأراضي الروسية في محاولة كما يقولون الضغط نحو الأمام، أم ستحاول الضغط على قوات روسية تحاول التطويق في هذه المنطقة من اتجاهين شمالا وجنوبا؟ فما رأيكم؟ أتمنى أن تكتبوا رأيكم في التعليقات. وفيما يتعلق بمحور جنوب دونيتسك، المعركة لا تزال قائمة، والوحدات الأوكرانية تحاول التأكد من السيطرة الكاملة على هذا المحور. الجيش الأوكراني فرض سيطرته على البلدة أولكساندروهات بشكل كامل وعلى المنطقة المحيطة بها. كما تلاحظون، الوحدات الأوكرانية سيطرت على هذه المساحة، تقدم بعمق 4.73 كيلومتر وبعرض 4.3 كيلومتر. الوحدات الأوكرانية تعمل على توسيع نطاق السيطرة بشكل كبير. السؤال الهام الذي أعود وأقوله، الميدان يفرض هذا السؤال: هل القوات الأوكرانية ترى غاية كبيرة في هذا الاتجاه؟ هل تحاول الضغط بشكل كبير على جنوب دونيتسك لعودة المعارك إلى القسم الأول، أم ما الذي تحاول فعله؟ أم تحاول تأمين المنطقة وحماية مقاطعة دنيبرو في هذه المساحة؟ هذه أسئلة كثيرة، الوقت وحده كفيل بالإجابة عنه عما يخطط الأوكران لفعله. وأحبائي، كما تلاحظون أيضا العمليات مستمرة في اتجاهات أخرى، في جبهة أوريخيف وفي جبهات دوبروبيليا وباتجاه دوشكيفكا، لكن دون أي تغييرات حتى صباح اليوم. أتمنى من حضرتكم دعم القناة. أسفل الفيديو يوجد زر انضمام إلى مجموعة قناة على اليوتيوب للدعم المادي، أيضا يوجد زر شكرا. دعمكم هام للغاية لاستمرار القناة، بدون دعمكم القناة لن تستمر. وشكرا لكم على كل شيء أيا كان نوع الدعم. شكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.